عليكم. اليوم غنخدموا وطني 2013 دوره اشتراكيه. في الجزء الاول عطاونا جي دو اكس تساوي لنا اكس 2 ناقص اكس ناقص الان دو اكس. السؤال الاول لنتحقق من ان مهما يكون اكس ينتمي لار جوج اكس 2 ناقص اكس ناقص واحد يساوي جوج اكس زائد واحد عامل اكس ناقص واحد. بغيت تعرفوا باش نبين هذه تساوي لنا هذه، اما ننطلق من هنا ونلقى هاد الطرف هذا، ولا ننطلق من هاد الطرف ونلقى هاد الطرف. غير من هنا لهنا غندير عمليه تعميم، ومن هنا لهنا غندير عمليه النشر. وكما تعرفوا واضح فريديات راه النشر سهل من التعميم. دونك حنا شنو غنديرو؟ غنمشيو لي سهله. لدينا مهما يكون اكس ينتمي لار، وغنمشيو ملي فيها النشر، ملي غنسالو النشر من هنا. دونك غنمشيو من هنا ونلقاو هذه جوج اكس زائد واحد عامل اكس ناقص واحد تساوي غنديرو عمليه النشر. في النشر شنو ندير؟ تنمشي من هذه الصباغه ديال الاولى ونضربها في هذه. دونك هي جوج اكس أس 2. ضربت الاشارات، هذه الاشاره ديالها زائد، وهذه شنو الاشاره ديالها زائد. زائد في زائد تعطيني زائد. عاوتاني غنمشي نفس هذه ونضربها فاش في الاخرى في الواحد. دونك زائد في الناقص ناقص، جوج اكس في واحد هي جوج اكس. دابا سالينا من جوج اكس غنمشيو لواحد. دونك غنبدل ستيلو. الواحد غنضربوه في الاكس غنكتبو. دونك زائد في زائد هي زائد، وواحد في الاكس هي الاكس. موراها شنو غنديرو؟ الواحد غنضربوه في الواحد. واحد زائد في الناقص هي الناقص، وواحد في واحد هي واحد. هذه هي عمليه النشر. دونك تساوي جوج اكس أس 2 ناقص جوج اكس زائد اكس هي ناقص اكس ناقص واحد. دونك شنو درنا؟ مشينا بالطرف الثاني ولقينا الطرف الاول. دونك في السؤال ب غنبينوا ان جي بريم ديال اكس تتساوي لنا جوج اكس أس 2 ناقص اكس ناقص واحد على اكس مهما يكون اكس ينتمي لصفر بلس لانفين. غير بالاشاره مهما يكون اكس ينتمي لصفر بلس لانفين كاين تكتبها لك بالرموز، وكاين تكتب لي كل اكس من صفر بلس لانفين. راه هكا بحال هذه مكتوبه بالعربيه وهذه مكتوبه بالرموز. دونك اول حاجه قبل ما نحسب الجي بريم، حيت حنا راه معروف فريديات ما تنشقوا شي حاجه تتكون قابله للاشتقاق. دونك قبل ما نشق الجي خصنا نقول لهم انها قابله للاشتقاق. دونك اول حاجه نكتب لدينا جي داله قابله للاشتقاق على المجال اللي عطاوني اللي هو صفر بلس لانفين. اذا دابا يمكن لي نشتق. اذا مهما يكون اكس ينتمي لصفر بلس لانفيني جي بريم ديال اكس تساوي. دونك غنحل معقوفه وغندير بريم، وهنا غندير جي شحال تساوي عندنا؟ هي اكس أس 2 ناقص اكس ناقص الالين ديال اكس. دونك تساوي. دونك بما ان بيناتهم المجموع او الطرح تنقول وحده تنشقها بوحده، وخصني نكون حافظه القواعد الاشتقاق. الاشتقاق ديال اكس أس 2 هي جوج اكس. شندير؟ تنهبط الاس لتحت وتنكتب الاكس، وداك الاس اللي كان عندي جوج تنقص منه واحد. جوج ناقص واحد هي واحد. كون كانت عندي اكس أس 3 الاشتقاق ديالها شنو غندير؟ غنهبط 3 لتحت وغنكتب اكس، و3 نقسم منها واحد تعطيني جوج. دابا الاشتقاق ديال اكس نفس القاعده. الاكس شنو الاس ديالها؟ واحد. دونك غنهبط الواحد لتحت، واحد فشي حاجه تبقى هي نفسها. دونك بلا ما نكتب الواحد، والاكس نقص منه واحد. واحد ناقص واحد هي صفر. اكس والصفر شحال تساوي لنا؟ واحد. داكشي تنقولوا الاشتقاق ديال اكس هذه محفوظه عند التلاميذ. الاشتقاق ديال اكس هي واحد بلا ما تفكروا كيفاش نديروها. الاشتقاق ديال اكس هي واحد ناقص الاشتقاق ديال الان دو اكس هي واحد على اكس. دابا حنا حسبنا الاشتقاق، غنطلع عيني الفوق ونشوف شنو طالبين مني باش نعرف راسي شنو غندير. طالبين مني نكتب كلشي في كاسر واحد ونكتب الاكس لتحت، بمعنى غنوحد المقامات باش باكس.
دونك ها هي اكس، نوحد المقامات باكس. هنا راه نورمالمون شنو عندي هنا؟ عندي هاد جوج اكس مقسوم على ايش؟ على واحد، وواحد مقسوم على ايش؟ واحد. في توحيد المقامات شنو ضربت هنا بواحد باش نلقى الاكس؟ ضربت في اكس. دونك داكشي اللي ضربنا في المقام هو اللي تنضربوه في البسط. ضربت في اكس هنا نضرب في اكس، دونك غتجيني جوج اكس في اكس هي اكس أس 2. دونك هي جوج اكس أس 2. نفس الطريقه واحد ونشوف بغيت اكس بمعنى ضربت في المقام في اكس، دونك حتى البسط نضربو في اكس. واحد في اكس هي اكس ناقص اكس. هنا كان عندي اكس وبقى اكس بمعنى فاش ضربنا في واحد، دونك واحد في واحد هي واحد. هادي ان تي ريفيزيون مراجعه صغيره اللي ما تعرفش يوحد المقامات، وهكا نكونوا حصلنا على النتيجه اللي بغاو. سهله حليب. دونك دابا حسبنا جي بريم دو اكس، موراها غنستنتجو ان جي تناقصي على المجال صفر واحد وتزايدي على المجال واحد بلس لانفين. دونك كتذكر ان باش نبينو ان جي تزايديه او تناقصيه خصني نحسب جي بريم صافي. دونك الا كانت جي بريم موجبه على واحد المجال اي تنقولوا ان جي تزايديه على داك نفس المجال اي. دونك وإلا كانت جي بريم سالبه على المجال اي فهاد الحاله نقولوا ان جي تناقصيه على نفس المجال اللي عندنا هنا اي. دونك باش نعرفوا واش تزايديه تناقصيه خصنا نعرفوا واش جي موجبه او جي سالبه. دونك غنشوفوا حنا جي بريم شنو عطاتنا. عندنا جي بريم شحال هي جوج اكس أس 2 ناقص اكس ناقص واحد على اكس، مهما يكون اكس ينتمي لصفر بلس لانفين. وكما تلاحظوا في السؤال السابق راه حسبنا هاد جوج اكس أس 2 ناقص اكس ناقص واحد. السؤال الالف شنو لقينا؟ شحال يساوي لنا؟ هي جوج اكس زائد واحد عامل اكس ناقص واحد على اكس. دونك هذه هي جي بريم ديال اكس. دونك كما قلنا خصنا نعرفوا هاد جي بريم فوقاش موجبه وفوقاش سالبه. كيتيبان لكم الاكس اكس واش موجب ولا سالب؟ صبر باش نعرفوا واش موجب ولا سالب تنرجعوا للمجال. المجال شكون هو؟ صفر بلس لانفيني، بمعنى الاكس في المجال صفر بلس لانفيني راه موجب. الا كان هو لانفيني صفر تيكون سالب، بمعنى عندنا صفر بلس لانفيني بمعنى ان اكس موجب. دونك شنو قلنا؟ اكس موجب ضربناه في جوج شنو غيكون؟ موجب ضربناه في جوج راه موجب، زدنا عليه واحد راه موجب. دونك شكون اللي غيأثر على الاشاره؟ هي اكس ناقص واحد. دابا هاد اكس ناقص واحد الا كانت سالبه شنو غيولي لنا؟ سالب في الموجب هي سالب على الموجب غيكون سالب، نفس الاشاره ديال اكس ناقص واحد. دابا الا كان اكس ناقص واحد موجب، الموجب في الموجب موجب على الموجب موجب، دونك جي بريم غتخرج لنا موجبه. دونك اللي تتاثرنا على الاشاره هي هاد اكس ناقص واحد. دونك هنا غنكتبو بما ان بعد هاد اكس مالها موجبه وجوج اكس زائد واحد حتى هي موجبه بالحق في اي مجال صفر بلس لانفيني. دونك خصني نعاود نكتب هاد مهما يكون باش يكون كتابه صحيحه. بما ان مهما يكون اكس ينتمي لصفر بلس لانفيني، ها هي اكس ينتمي لصفر بلس لانفيني بمعنى اكس كي غيكون موجب، و الا كان اكس موجب حتى جوج اكس زائد واحد حتى هي موجبه، فإن إشارة هاد جي بريم ديال إكس هي نفسها هي إشارة إكس ناقص واحد. شو تتعني هاد الجملة؟ إلا كانت إكس ناقص واحد موجبة حتى جي بريم موجبة، إلا كانت إكس ناقص واحد سالبة حتى جي بريم سالبة. إذا كما قلنا إشارة جي بريم ديال إكس هي إشارة إكس ناقص واحد. دابا هنا شنو غنديرو؟ غنمشيو نشوفو جدول الإشارة ديال هادي باش نلقاو هادي. دونك غنديرو جدول إشارة إكس ناقص واحد. دونك صافي كنتي تصميم جدول الإشارة غنكتبو إكس في أي مجال عندنا صفر بلس لانفيني. باش ما ننساش راه الصفر ما كاينش في المجال التعريف. شوف الصفر خارج. علاش خارج؟ حيت الآلة اللي عندي
حيت الان صفر ما كاينش، دونك صفر خارج، دونك عندي جوج شرطات، بمعنى الصفر راه ما كاينش في المجال التعريف. تنقلب الاشاره ديال مع شكون هي الاشاره تنقلب عليها؟ ديال اكس ناقص واحد. دونك باش نصوب جوج الاشاره خصني نعرف فهاد اكس ناقص واحد فاش تنعدل. دونك راه واضحه ان تتنعدل في الواحد. علاش في الواحد؟ حيت واحد ناقص واحد شي تعطيني صفر. اذا هنا غيكون ناقص وهنا غيكون زائد. بالنسبه للتلاميذ اللي ما تيتلفوا ما تعرفوش واش يديروا ناقص هنا ولا زائد هنا وما عرفش اش يتلفوا، شنو غنديروا؟ طريقه سهله، غنمشي نعوض شي عدد كاين هنا بيناتهم هاد الصفر هذا، ما كاينش المشكل فهاد الصفر. دونك الا عوضت الصفر، الا عوضت هنا وخرج لي داك العدد موجب غنحط هنا موجب، عوضت في الصفر وخرج لي سالب غنحط هنا سالب. الا عوضوا معايا في الصفر غنمشي نعوض اكس صفر. صفر ناقص واحد شحال هي؟ ناقص واحد، وناقص واحد سالب. ولا شنو ندير؟ ناخد كاع شي عدد هنا، مثلا جوج، يلا عوضوا اكس بجوج. جوج ناقص واحد هي واحد، وواحد كي داير موجب. اذا لقينا شفت نستنتجو، اذا كيفاش عندنا اكس ناقص واحد راه سالب على المجال صفر واحد. وشنو قلنا اشاره اكس ناقص واحد؟ هي اشاره جي بريم. اذا طاح ما نكتب اكس ناقص واحد شنو نكتب؟ جي بريم. اذا جي بريم ديال اكس مالها سالبه حيت عندي الناقص على اي مجال؟ على المجال اللي سالب فيه شكون هو؟ صفر واحد، والصفر ما داخلش صافي. وشنو عندي اخر؟ هو جي بريم ديال اكس موجبه. فين هي موجب؟ موجب يعني زائد على المجال واحد بلس لانفيني. ومنه كما قلت لكم جي بريم سالبه جي تناقصيه. جي بريم موجب تعني ان جي تزايديه، دونك جي بريم سالبه بمعنى جي تناقصيه. سالب تناقصي موجب تزايدي تناقصيه على المجال صفر واحد. هي اللي طالبين هنا السؤال، هي تناقصيه على المجال صفر واحد. و شنو لقينا؟ جي بريم موجبه بمعنى جي تزايديه على مجال واحد بلس لانفيني. دابا شنو غنديرو؟ غنبينو السؤال الثاني. السؤال الاخير في الجزء الاول مبين ان جي دو اكس كبر من صفر مهما يكون اكس ينتمي لصفر بلس لانفيني. وقالوا لنا بين قوسين لاحظ ان جي واحد تتساوي صفر. دونك باش نجاوب على هذا السؤال هذا راه ممكن نجاوب عليه بدون استعانه بجبر التغيرات، ولكن دابا غنرسمو لكم غير باش تفهموا كيفاش نجاوب عليه، كيفاش نجاوب على السؤال. دونك غنرسم جبر التغيرات. نعاود راه ممكن تجاوبوا عليه بدون استعمال جبر التغيرات. دونك اكس المجال هو صفر بلس لانفيني. كما قلنا صفر ما داخلش، ندير جوج شريطات باش ما ننساش. هنا جي بريم ديال اكس وهنا جي. دونك قلنا جي بريم المجال شنو هو؟ صفر واحد واحد بلس لانفيني. دونك كاينه واحد هنا، جي بريم تتنعدم في الواحد. هنا قلنا موان وهنا قلنا بلس. جي هنا تناقصيه وجي هنا تزايديه. دونك هذه هي الجي ديال واحد. هنا تتكون الصوره ديال واحد اللي قال لك محسوبه عطاوها لنا تساوي شحال؟ تساوي لنا صفر. اصلا كنت تحسبها واحد ناقص واحد صفر، والالات واحد هي صفر، دونك المجموع هو صفر. دونك يمكن لكم تلاحظوا معايا هنا ان شتا نلاحظوا من جبر التغيرات ان هاد جي واحد راه قيمه دونيه. علاش؟ حيت اصغر قيمه تاخذها الجي هي هذه، هي جي واحد. اصغر قيمه هي هذه اللي تكون هكا داله هكا، داك التحتانيه بحال هكا الشكل، غير الشكل بحال هكا تقريبا، الا كان الشكل بحال هكا هذه تسمى قيمه دونيه. الا الشكل جاك بحال هكا هذه تسمى قيمه قصوى. هي باش تكون هذه قيمه دونيه تكون داله تناقصيه تزايديه، هي جي واحد. وباش تكون قيمه قصوى تكون تزايديه تناقصيه. دونك باش تكون هاد جي واحد قيمه قصوى شنو خصني؟ قيمه دونيه شنو خصني نكتب لهم في التعليل؟ لدينا دابا هاني تنصوب التعليل ديال السؤال.
يمكن لي نصوبو بلا ما نشوف جدول التغيرات. لدينا منين غنجيب داك تناقص تزايديه؟ السؤال السابق جي كي دايره، هي جي تناقصيه على 0 1، تمشي بالترتيب ديال المجالات. تناقصيه على المجال 0 1 وتزايديه على المجال 1 بلس لانفيني. يعني بلا ما نشوف جدول التغيرات يحل الجمله عطاوني في السؤال السابق تناقصيه تزايديه. هاي تناقصيه تزايديه. شنو غتكون هاد القيمه هذه؟ قيمه دنيا. اذا جي ديالي تتعاود جوج مرات، جي ديال واحد قيمه دنيا للداله اف للداله جي على المجال كامل. شنو المجال عندنا؟ 0 1 1 بلس لانفيني. الا جمعناهم بعضياتهم غتجينا هي 0 بلس لانفيني. هي قيمه دنيا على المجال 0 بلس لانفيني. اذا لقينا جيت واحد هي قيمه دنيا للداله جي على المجال 0. اذا جيت واحد هي قيمه دنيا للداله جي على المجال 0 بلس لانفيني. شو تتعني هذه جبريا؟ تتعني قيمه دنيا. اذا اصغر قيمه تاخذها جي هي ديال جي واحد، هي الواحد. دونك ان جي دو اكس بعدا المجال 0 بلس لانفيني، بعدا مهما يكون اكس ينتمي للمجال 0 بلس لانفيني، جي دو اكس مع جي دو واحد الا قارناهم شكون اللي قلنا قيمه دنيا؟ هذه دنيا بمعنى هي اللي صغيره. دونك شنو غيكون؟ هذه كبيره. الا كانت هذه صغيره هذه غتكون كبيره. كون كانت عندنا جي دو واحد قيمه قصوى، الا كانت قيمه قصوى شكون اللي غتكون كبيره؟ جي دو واحد بمعنى جي دو اكس شنو غتكون؟ صغيره. غنديرو هذه اصغر. دونك دابا حنا عندنا قيمه دنيا بمعنى جي دو اكس غتكون كبر من جي دو واحد. ومنه مهما يكون اكس ينتمي لصفر بلس لانفيني، جي دو اكس اكبر او يساوي شحال قلنا جي دو واحد يساوي صفر. غنعوض جي دو واحد بالقيمه ديالها هذه راه تتساوي لنا صفر. حطينا صفر وهكا نكون بينا جي دو اكس كبر من صفر تو سامبلومون.